المغرب. المغرب. الأزمة بين المغرب ركز. والجزائر وفرنسا بتعود من جديد إلى واجهة الخلاف والتصعيد بشكل غير مسبوق. المغرب بتكون أمام ثورة إصلاحات واسعة برفاقة حدوث تغيير بالحكومة المغربية وفي بعض المناصب الحساسة، وبيتم إصدار قوانين جديدة بتكون لمصلحة الموظفين والعمال في كل أنحاء المغرب. المغرب في السنوات القادمة بتكون مركز لاستقبال حدث رياضي عالمي، ولا استبعد أن يكون هذا الحدث هو جزء من المونديال. هلا يوما ما المونديال بينعمل بالمغرب، بس امتى وكيف واي سنه ما الكلمة دي بعرف. مهمة جدا عشان انت سبب كلنا مستنيين المغرب نعم. في النص. بس اي سنه يعني في يوم من الايام الله اعلم المونديال في المونديال المغرب هيتعمل في المغرب. صحيح. يا رب. ان شاء الله. على فكرة يعني هذا هو المونديال ملكة أصل حدث التوقعات في يوم من برضه- الايام. لا برضه بلدين كأس عربي. العالم للأندية ده حدث برضه كبير هو قوي. المونديال سيكون بالسنوات المقبلة ببلدين عربي، المغرب والسعودية. والسعودية. نعم ان شاء الله. المغرب يا والسعودية ريت في يوم والله. من الايام في صح. سنة من السنين ان شاء الله قريبة هيتعمل يعني؟ فيهم كأس العالم. قريب في سنة هي لسه بتقول ما تعرفش في سنة من في سنة السنوات وبتمنى مفتوحة من يعني. صحة ملك مفتوحة. المغرب تشغل بعض إيه؟ الناس والإعلام، بنشوفه بالمستشفى وبندعو له بالصحة. مين قوليها تاني جمله؟ ملك المغرب. ملك المغرب ماله؟ على سلامة، بتمر على سلامة. ايه؟ ملك المغرب على سلامة على سلامة يعني بتمر على سلامة إن شاء الله. بتمر أزمة يعني يا بنشوفه رب إن بالمستشفى شاء الله. يا رب ربنا ناس يحفظه تدعي يا له رب. بالصحة والعافية. ربنا إن شاء يحفظه الله. يا رب.